سوسو مكانها في قلب البحر، بنت جدعة ووشها ملح، عينيها لون السما، وصوتها يطمن المركب لو تايه والنيل يشرب من ضفايرها. أمال إيه؟ وأكتر وغلاوتك دي اللي أنا بتكلم عنها، مجننة عالم بالكامل. هي دايما ماشية في ظهر الهوا، ما تخافش الشمس ولا الريح، واحدة واثقة من نفسها، لا يهزها بركان أمريكي ولا هيمسها صهيون كلاسيكي، علشان هي صاحية وشايفة من على بعد كل اللي هيجي. سوسو دايما لابسة هدومها المبلولة وشعرها سايح على المية، وعينيها بتسرج في الضلمة. بنت النيل ريشها المرجان، فرشته جمدان، والقمر لما يشوفها بيتحول من لون واحد لكبشة ألوان. سوسو بتحب السفن الكل، واللي يعدي عليها تديله واجبه، بترحب بالغرب كأن الغرب أبوها وأخوها، فاهمة في أصول الشغلانة، دمها أحمر فأبيض في أسود، فأكيد متربية تمام. دايما تلاقيها تلم السفن حواليها، تفضل تتحكى وياهم، واحكوا في حكاويهم بطلاقة، وما الريح تيجي شديدة فعليها ضحكة تخلي الريح تهدى وتمشي. رقة سوسو مش أيها رقة، حاجة كده من الفخر الزين، مخزن أسرار دايما صيني، وعينيها كشاف جوه الضلمة، وجمالها خشاف مش متكرر، وسلامها أبيض عمره ما مرر. في يوم جات لها مركب ضلمة وما كانش عليها العلم المصري، والمركب فيها ناس بتقول يا سوسو احنا حماكي وسندك. قامت ردت سوسو في لحظتها وقالت ما طلبتش من الهبل حراسة، انا واقفة بطولي وما وقعتش، وفي ظهري عيلتي اللي في لحظة لو صابني يشفوني وقتي، وفي ثانية بكون برجع طازة. بس المركب فضلت تحزق وتقول يا سوسو هنساعدك، وشوية وقربوا خطواتهم، قال يعني سوسو هتسلم. قامت سوسو شدة السلسلة حوالين منهم، وتكلبش مركبهم تما، قاموا واخدين ديلهم في سنانهم، قاموا ماشيين من حيث لا يأتوا. وتبص لسوسو تلقاها ثابتة، لا اتهزت ب3 جنيه ولا حتى بقرشين بالفك. هما بنخشوا في سوسو ونسيوا إن السوسو أصل النخشة.